that we grew up with, so we can contribute a lot to the wonderful civilizations that we found in the United States of America. And we contribute and have contributed a lot ever since we chose to make this wonderful nation as our home, away from home for a lot of people and home for others. Now, as far as our education and the love to keep our identity alive, it is actually up to the individuals. They can divorce it altogether and they can keep it altogether. And the most educated people, or the people that are educated the most, are the ones that do not lose their identity. They become Arab Americans, they become true Americans, contributing to the civilization without losing their identity, without losing their contacts with the country where they were born and raised. And the founding fathers of this country never thought that it's a must that one should lose his or her contacts to the land that they were born at or raised at. In conclusion, we find ourselves creating our own clubs, associations, organizations, in order for us to help one another to improve ourselves in all aspects of life and to keep contact with the motherland, in this case, Jordan. One of the aims of this distinguished organization, the American Jordanian Association of Southern California, is to do just that, to keep building the bridges between us and the motherland and our children in the motherland, and also to educate our fellow Americans about the truth of our culture, our beliefs, and our contributions to civilizations for many, many years. Thank you very kindly, and may God bless you all. And God bless America. الفئة الثالثة التي لا تستمد رؤيتها من الكنيسة أو من الجامع كما يراها الدكتور كمال نفاع. والدكتور نفاع من مواليد الأردن، لم تلمس غربة 40 عاما من حب أردنه في قلبه شيئا، وظل صديقا لا يكون الصداقة. يدلي بدلوه في هذا الموضوع ليفك لنا بعض الطلاسم، محاولا إلقاء الضوء على ما لا نجد له تفسيرا في بعض الأحيان. فليتفضل. شكرا أخ عيسى. أيها الحفل الكريم، إذا كانت أحداث 11 أيلول قد غيرت أولويات المواطن الأمريكي وجعلته يترك ما هو المهم والأهم وغير المهم في حياته، وأيضا عمقت فيه الترابط العائلي والقومي ومساعدة الآخرين، وأيقظته إن الحياة غير مضمونة وإن غدا ربما لا يكون. إذا فعلا الحياة تغيرت في أمريكا، تغيرت علي وعليك، فما هي التغييرات التي يجب أن تحدث في العالم العربي والإسلامي الذي للأسف الشديد كان بؤرة الجماعات الإرهابية
الذين غيروا العالم للأسوأ وجلبوا علينا العار والسمعة السيئة في تصورهم البدائي الساذج الجاهل. هم الآن يرقدون وينعمون مع الحواري في جنان الخلد، أما نحن الأحياء فإن آلاما عظيمة جدا تنتظرنا. إن الحريات التي ننعم بها في هذه البلاد الأمريكية حرية العبادة أو عدم العبادة، حرية الإيمان أو عدم الإيمان، حرية الانتقاد والرأي والاجتماع والفكر والنشر والكلام، هذه الحريات هي منبثقة ومستمدة من طبيعة الإنسان. فالإنسان في التفكير الغربي الحديث هو مصدر هذه الحريات، وأن وجود الدولة هو لحماية هذه الحريات. فالإنسان أهم من الدولة، هو الغاية، والدولة هي الوسيلة لإسعاد الإنسان وحمايته والحفاظ على حقوقه. هذه الحقوق الأساسية برزت وتبلورت وانتشرت في القرن الثامن عشر في كتابات جون لوك الفيلسوف البريطاني، وفولتير الفيلسوف الفرنسي، وجيفرسون الفيلسوف الأمريكي. وأصبحت الثورة الفرنسية وأصبحت أساس الثورة الفرنسية والثورة الأمريكية في عام 1776 في أمريكا و1789 في فرنسا. إن الدستور الأمريكي وحرياته العشر المشهورة مستمد من أفكار هذا العصر الذي يدعى بعصر النور والإشعاع، The Age of Enlightenment، عصر الإيمان بالعقل، عصر فصل الدين عن الدولة. هذه الأفكار والحريات لم تكن منتشرة في أوروبا إلا بعدما حدث فصل الدين عن الدولة وتحكيم العقل في حل المشاكل الفكرية وسيطرة العقل على حل ألغاز الطبيعة والاعتماد على العقل بالعلم والعلم في فهم الحياة والكون وألغازه. قبل النهضة الفكرية والعلمية في أوروبا كان الدين والإيمان والكنيسة مهيمنا على عقول وضمائر وحياة الناس في أوروبا وأمريكا. كانت القيم قيم دينية مستمدة من التوراة خاضعة لتأويل الكنيسة، وكان الشك وعدم الإيمان أو التساؤل الديني نوعا من الكفر والإلحاد. وكان الناس يعاقبون من قبل الكنيسة وأحيانا من قبل الدولة إذا لم يؤمنوا. سيطرة الدين والإيمان استمرت أكثر من 1000 سنة، وكانت الحياة ينظر إليها كأنها فقط سلم للوصول إلى الله أو السماء، وهدف الحياة هو تمجيد الله وليست السعادة الإنسانية. وإذا كان هناك منشق عن هذه النظرة فعقابه هو الاضطهاد أو القتل أو الحرمان أو النبذ الاجتماعي. الإنسان هو عبد الله وعليه فقط الطاعة والإيمان والعمل لإرضاء الله ورسوله. إن البلاد العربية والإسلامية تمر الآن في هذه المرحلة التي مرت بها أوروبا في القرون الوسطى. فالحريات الفكرية والدينية هي محدودة جدا في عالمنا العربي، والشك والتساؤل الديني: هل هناك آخرة؟ هل هنالك خالق؟ هل هنالك جنة أو جحيم؟ هل الكتب الدينية منزلة وهلمة؟ هو كفر وإلحاد، وعقابه ليس فقط جهنم بل السجن والاضطهاد، وأحيانا تحليل قتل الملحد أو الكافر، كما كان الوضع مع سلمان رشدي وفؤاد قوتي في مصر. وهذه النظرة الضيقة للدين يغذيها الأئمة والمشايخ في الجوامع والمدارس، ويحاولوا كل تفسير